هم يستلم من الدولة، وهم يعطي مبالغ، وهم رحله، وهم وهم وهم. فهنا المقابل نشوف كل الامور عليه، فراح ينصدم، ما راح يعطي، هم تصير مصادمات. احنا هذا قصدنا من ذني، شنو الاسباب اللي جاء العشائر تتصادم ويصير قتال. حلنا ذني النقاط حتى نحلها. عندنا قضية شخص ينعدم كقانون الدولة، عندنا قانون بالدولة، وهذا امر حتى بالقران والله بشرعه. القاتل تقتل القاتل، خلص، فلان قتل فلان وابني انعدم، انا بعد شنو اعطيك 150 مليون و200 مليون؟ هو انعدم. روح شو تقول؟ خلينا نعطي مثلا الدية الشرعية. صح هو بدا بالقتل، انا مو معناته ابنك ننعدم وانعدم بذنبه، لان قتل ابنه وانعدم، بس انا شاخذ اخذ الدية الشرعية مثلا 30 مليون، 40 مليون، هو ينال جزاءه، بس مو اعطيك 150 مليون و200 مليون هو معدوم. زين شيخ.